अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल से हम लोग अल्लाह की मुक़द्दस कलाम की तिलावत कर रहे हैं और याद करने की कोशिश कर रहे हैं। आइए हम लोग पारा नंबर 4 सूरह निसा से याद करने की कोशिश करते हैं। पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु इत्तक़ू। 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 रब्बकुमुल्लज़ी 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 रब्बकुमुल्लज़ी। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम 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 मिन नफ्सिन वाहिदह मिन नफ्सिन वाहिदह मिन नफ्सिन वाहिदतिन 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 वखलक़ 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 मिनहा वखलक़ मिनहा वखलक़ मिनहा वखलक़ मिनहा वखलक़ मिनहा ज़ौजहा वखलक़ मिनहा ज़ौजहा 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 वखलक़ मिनहा ज़ौजहा वखलक़ मिनहा ज़ौजहा वखलक़ मिनहा ज़ौजहा वखलक़ मिनहा ज़ौजहा वबस्स मिन्हुमा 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 रिजालन कसीरन वबस्स मिन्हुमा रिजाला कसीरा वनिसाअ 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 रिजाला
كثيرا ونساء يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي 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 تساءلون تساءلون واتقوا الله الذي تساءلون واتقوا الله الذي تساءلون واتقوا الله الذي تساءلون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام به والأرحام به والأرحام به والأرحام به والأرحام به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون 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 به والأرحام إن الله كان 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 عليكم رقيبا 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 يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى
اليتامى وآتوا اليتامى وآتوا اليتامى وآتوا اليتامى أموالهم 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 ولا تتبدلوا الخبيث وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث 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 بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا ولا تأكلوا ولا تأكلوا ولا تأكلوا ولا تأكلوا أموالهم ولا تأكلوا أموالهم ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم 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 إنه كان حوبا كبيرا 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 وإن خفتم وإن خفتم وإن خفتم وإن خفتم ألا تقسطوا ألا تقسطوا وإن خفتم ألا تقسطوا وإن خفتم ألا تقسطوا अल्लाह क्यों कह रहे हो? अल्लाह बोलो सीधा सीधा. وإن خفتم ألا تقسطوا وإن خفتم ألا تقسطوا وإن خفتم ألا تقسطوا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى في اليتامى في اليتامى في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب فانكحوا ما طاب فانكحوا ما طاب لكم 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 من النساء من النساء من النساء من النساء مثنى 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 وثلاث وثلاثة مثنى وثلاث مثنى وثلاثة فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع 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 وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم فإن خفتم فإن خفتم فإن خفتم ألا تعدلوا ألا تعدلوا فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت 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 أيمانكم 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 فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم فإن خفتم ألا تعدلوا فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ذلك أدنى ذلك أدنى ذلك أدنى ذلك أدنى ذلك أدنى ألا تعولوا ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا ذلك أدنى ألا تعولوا
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदह। يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا آمنت بالله صدق الله العظيम। हज़रात इसी तरह आयतों की तकरार करें, इंशाअल्लाह बहुत जल्द कुरान पाक आप सबको याद हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।